Salut زملاء، بهذا ال tutoriel القصير حنتعلم كيف فينا نعمل animation ل texte بطريقة originale. اشتغلت شوي فرنسي لأني أنا prof de français، واشتغلت ك exemple sciences، بس تيكون عنا فكرة كيف فينا نحنا نستخدمه بأي مادة عم نعطيها. يلا نشوف كيف الطريقة على PowerPoint. Insert، Shape، Rectangle، بعطيها اللون اللي بدي إياه، No outline. Insert، Word Art، باخد أول وحدة، بكتب ال texte اللي بدي إياه أنا. بتأكد إنه بال centre، بتأكد إنه بال middle. بعمل select لهيدا rectangle، فإذا لل rectangle للي كتبته أنا بروح على format، merge، subtract، insert، shape، rectangle. بعمل هيدا rectangle قد ما بدي أنا. أكيد نقي اللون اللي بدي إياه لل shape، وبرجع بنقي no outline. فينا نغير اللون اللي بدنا إياه، فينا نحطه شوي على بوردو. برجع بعمل control D لهيدي ال shape اللي رسمتها، بكبرها على قد كلمة أول كلمة، برجع control D على قد الكلمة التانية، وبعطيها لتاني وحدة couleur noire. بعمل select على هيدا وبنقلهم، بعمل select على السودا والحمراء وبنقلهم لهون، بعمل لهم send to back. Select على هاي، بعمل لها animation بحطها fade، برجع بعمل select على نفس ال shape وعلى السودا والحمراء اللي حدها وبعمل لهم add animation، more motion، وبعطيهم down و okay. هون انا حبلش انقلهم على هيدي النقطة، بنقل اول وحدة على mot، على اول كلمة، وبنقل التاني على، بنقل التاني على كلمة sommaire على قدها، نتأكد انه مش فايتين ال rectangle ات ببعض، وبرجع بنقل هيدي هون. خلينا نجرب كيف الشغل. Voilà، merci الكم.